أسطورة ريال مدريد جارث بيل بيعلن اعتزاله كرة القدم بشكل كلي، ولأن المصائب لا تأتي فرادى عن ريال مدريد قبل مواجهة السوبر إصابة تشواميني ودافيد ألابا. هدول مواضيع حلقتنا اليوم، بس لازم أقول لك تروح تابعنا على السوشيال ميديا تبعيتي لأن نشط فيها أكتب شو شغلات ممكن نصورها في يوتيوب. هذا الكلام ينطبق على تيك توك، تويتر، انستغرام، فيسبوك، بينما على سناب شات آخر محتوى فيك تقول توعية، فيك تقول قصص، فيك تقول شعر، وفيك تقول محتوى ترندات اللي بتصير في العالم نحكي فيه في سناب شات. بعيد كل البعد عن المحتوى الرياضي، بس اسمه يا فوتبول نفس اسم القناة، يعني اسم كروي، بس هو ما له علاقة بالفوتبول ابدا. بالاضافة في رابط قناة الاحتياطية تحت بصندوق الوصف، يفضل انك تتابعنا عليها. في حال لو صار شيء لهي القناة ممكن متواجدين هنيك، وطبيعي حاول تعمل لايك، اشتراك، فعل زر الجرس. لننطلق. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، تحياتي كالعادة محدثكم يا ويضاني. جارث بيل اعتزل، أسطورة ريال مدريد اعتزل، وسرعان ما خرج الكلام على السوشيال ميديا مليح ارتاحت منه كرة القدم. والغريب بهذا الكلام انه خرج من تم المدريدي، وهذا الشيء ما واقعي، لانه لو اجيت وطلعت جارث بيل ما قام به لريال مدريد قام بشيء كبير كتير، شيء خرافي. جارث بيل هو رجل النهائيات فينا نقول بالريال مدريد. خلينا نبلش لكم في بطولة كأس الملك الأخير للريال مدريد، انطلاقته الشهيرة جارث بيل هرب في ظل غياب كريستيانو رونالدو. كان برشلونة بهداك الوقت فريق محترم، كان برشلونة بهداك الوقت فريق غير برشلونة هذا بقيادة انريكي، وموجود ميسي وسواريز ونيمار. كان جارث بيل لحاله عم يلعب، كان جارث بيل لحاله عم يلعب ضد برشلونة، وجاب الكأس للريال مدريد. نهائي لشبونة، نهائي دوري أبطال أوروبا، العشرة اللي طال انتظارها للريال مدريد. اللي سجل الهدف الثاني هو كان جارث بيل بعد ما كانت وحدات. هدف التقدم والأسبقية سجله جارث بيل. كمان نهائي سانسيرو، نهائي الحادي عشر، الجول الأول اللي سجله الريال مدريد، أضحت رأسية جارث بيل للوراء، ما كان يسجل من خلاله أول هدف سيرخيو راموس. حتى نهائي دوري أبطال أوروبا ضد ليفربول وهدفه الشهير. استغرب جدا يلي بيقول لك المدريد، يلي بيقول لك منيح ارتحنا منه. جارث بيل كان هو مشروع قيادة الريال مدريد ما بعد كريستيانو رونالدو. لو اللاعب كان فيه شوي عنده عقلية احترافية وما عاند بهذيك الفترة زين الدين زيدان، واحد عم يعاند زيدان، يعني يبقى الموضوع صعب جدا وكارثة بمنتهى الصراحة. فتنا موضوع زيدان، شفنا اليوم العالم كله وقفت مع زيدان ضد رئيس الاتحاد الفرنسي، الكل بما فيهم مبابي. وفي يوجد موقف يحترم، ولا مبابي انت ما زلت لاعب في المنتخب الفرنسي وتهاجم رئيس الاتحاد الفرنسي، الهرم الاكبر بالسلطه الرياضيه بفرنسا؟ هذا شيء كبير، هذا شيء ما بيعمله الا لاعب واثق انه هذا المنتخب ما ممكن يتخلى عنه ابدا، انه العالم كله شايف النور يا ختام مبابي. عم يحكي هوني على الجمهور الفرنسي. بعيدا عن هذا الموضوع غريب جدا من جماهير ريال مدريد، غريب جدا انك انت بتيجي بتقول منيح ارتحنا منه. اوكي كان غير احترافي بسنواته الاخيره، ولكن جارث بيل بشكل او باخر هو اسطوره من ريال مدريد، وله بصمه في نهائيات. اقل شيء اللي انا عشتها، اقل شيء لجيلنا، اغلبيه القابنا اللي شفناها كان فيها جارث بيل. جارث بيل عنده 5 دوري ابطال اوروبا، بتتفاجئ كيف عنده 5. نعم جارث بيل عنده 5 دوري ابطال اوروبا مع الريال مدريد، فهو اسطوره. بدنا ما عم نحكي بلغه الالقاب، لا لا، انا اعطيتك شو البصمات. جارث بيل بالنهائيات، جارث بيل شو عمل بالنهائيات، جارث بيل حاسم مباريات، جارث بيل نفسه منقذ زيدان مره من المرات من خروج من دور المجموعات من دوري ابطال اوروبا. جارث بيل اسطوره. ما حلو منك يا المدريدي جد قلل من جارث بيل. خلينا نقول كلياتنا شكرا يا الويلزي، شكرا يا جارث بيل. النقطه الثانيه، بشكل رسمي قائمه ريال مدريد خالي من تشواميني، خالي من دافيد ألابا بسبب الاصابه. عملوا اصابته حتكون 20 يوم، وهذا الكلام غير مبشر ابدا لكارلو انشيلوتي، لانه ريال مدريد وكارلو انشيلوتي حاليا الفريق في محل شك. نتائج غير مستقرة، خسارات، نتائج غير مستقرة، انت عم تعاني في كل مباراة. خسارة فرصة انك انت تتصدر مؤقتا قبل انتصار برشلونة على اتلتيكو، كان هذا الشيء كارثة جدا. ريال مدريد حاليا في موضع الشك، على عكس برشلونة اللي هو المنافس الرئيسي لريال مدريد في كأس السوبر. برشلونة بعد انتصاره على اتلتيكو مدريد في ظل غياب ليفاندوفسكي، امبارح نزلنا حلقه حول هاي المباراه بامكانكم تشوفوها. المعنويات عنده توب، رجع الفريق مع ريال مدريد لفارق 3 نقاط. ريال مدريد في وضع الشك، وضع الشك، الفريق مشكوك فيه، دخل الفريق في حالة الشك. هذا شيء كتير صعب على ريال مدريد، خصوصا انك انت عم تفقد لاعبين مثل تشواميني مثل دافيد ألابا في مبارتين في كأس السوبر.
طبعا اذا تاهلت انت حتقابل برشلونه، حتكون عليك مباراه صعبه جدا. اخر نقطه بدي احكيها حول التحكيم في اسبانيا. اليوم اللجنه التحكيميه اصدرت بيان انه ضربه الجزاء يلي حسبت لفيا ريال اللي لمسها دافيد ألابا لم تكن ضربه جزاء. القانون بيقول لانه اللاعب وقت بيكون في حاله سقوط او بحاله القيام، يعني اللاعب بيكون فاقد توازنه، اللاعب بيكون مختلف فاقد توازنه، ما بنحسب بلنتي. قررت هي اللجنه معاقبه الحكم بغيابه عن التحكيم لثلاث مباريات، اوقفوه ثلاث مباريات. طيب انا في عندي سؤال جدا مهم للا ليغا لهي اللجنه. طيب ريال مدريد خسر ثلاث نقاط، ثلاث نقاط نحن بنعرف في شهر واحد وشهر اثنين اساسات جدا مهمين جدا لريال مدريد في سباق الحصول على اللقب. ثلاث نقاط، يعني انا ما بعرف، انا كمدريدي بصراحه انا شو اجتني هلا من توقيف الحكام تبعك. الاخطاء التحكيميه كل جوله عم تتكرر، كل جوله عم تصير، كل جوله عم تصير، سواء في مباراه برشلونه او مباراه ريال مدريد، سواء ضد البارسا او ضد الريال، لصالح البارسا ولا صالح الريال. الاخطاء التحكيميه مكرره. طيب انا اوكي بكره انا مع اسم عدم المؤاخذه ما انا فزت بالدوري، والله فلان فاز على فرق نقطه، طيب ما انا في نقطتين الحكم روح لي اياهم، شو استفاد الريال مدريد؟ شو استفاد من عقوبته ريال مدريد؟ ما بعرف شو الحل. لازم التحكيم يكون اوضح، تحديدا في الدوري الاسباني، تحديدا في الدوري الاسباني انك ما بتفهمه نهائيا، انه كل نهار بقانون شكل، كل نهار بقرار شكل، كل نهار بيلاقوا فتوى لحاله معينه بشكل. هنا تنتهي الحلقه. برجع بكرر، روح تابعنا على السوشيال ميديا، تابعنا على قناه الاحتياطي، للايك، شارك، فعل الجرس.